السلام عليكم. سالو لي في. لا فيديو تاع اليوم راح تكون على لا غام نوكس، لي برودوي نوكس اللي انا استعملتهم. بون لا غام نوكس سي اون غام فرانسيز، طول تجي من باري، ما فيهاش كونتر فاسون، يعني لي كوموند يجي طول من باري. انا هذوما لي برودوي كلش كلتهم من فارماسي، تلقاهم او نيفو دي زوفيسين، وهذه هي الحاجه الملاحه فيهم. بون لا غام لوكس راهي عندها يعني اون غروند فاريتي، مقسومه بلي ترونش داج، يعني لي جون وحدهم، و باغ اكزومبل من 40 لي 40 دوك لي 50 عندهم اون ترونش وحدهم، و لي بلوز اجي كيف بيسكو على تدخل فيها لي زونتي اوكسيدون و لي زونتيريد اي تو. بون انا هادوما اللي بقاولي. كاين دي برودوي خدمت بهم وفضولي. بون نشوفوا اللي عندي ونحكيو على اللي جربتهم، مش ني حنحكي على اللي ما جربتهمش، نحكي غير على اللي جربتهم. بون بما نبداو بلي شوفو. شوف، انا عندي هادي لا غام غاف دو ميل، فيها شامبوان، فيها ديماكيون، هو فيها كريم بور مان. لا كريم بور مان كانت عندي ملاحه سوا من لا غام هادي غاف دو ميل، مراحه سوا. وهذا لو شامبوان تاعها مكتوبه شامبوان دوسور اون ميل. مليح سوا الشامبوان تاعها. انا عندي شعري شايح ولمني، مالغري هي بور تو تيب دو شوفو. all hair types. focus please whatever. بون هذا بدي دخلت لي حتى الهبه. ما كانش لا جو رومانسي لحتي. باردوني في نهاية الدخمة درك. بون هدايا راهو ب 130 ميل شريتو. هذا نشفه كي شريتو مع ديماكيون اوفر، ومعاه لا كريم بور مان اوفرت. صافي هادو يجيو مع بعضهم، هذا ب 130 وهذا 135 ديماكيون نهضروا عليه، ومعاه كريم بور مان غراتويت. بون هذا هو شامبون، وزيد كيف فيه لو تروك هذايا، راهو كيف نقولوا حنايا اقتصادي. انا عجبني صراحه وحيفضلي. يغيظوني انا لي برودوي نوكس كيعاودوا حيفضوا نبكي عليهم، باسكو فريمون سي اون غام دو لوكس اللي تحابه تفشفش روحها. و النوكس والله سي ايغوغريتابل. انا عجبتني سوا ونبقى ديما نشراها. شحال شريتها في لا غام تاع تروسو تاعي، هم كل قريب حيفضوا. بون مادام هضرنا على ديماكيون، ها هو démaquillant à base de miel. C'est un gel nettoyant et démaquillant visage. انا نخدمو الفيزاج للكو، والله يهبل. وش مليح في لاغام نوكس، تقعد الريحه تاعها اني روعه، تقعد انت ماشي الريحه تاعها ريحه لا بروبرتي فريمون ملاحه. دونك فيس كلينسين اند ميك اب ريموفين جيل، مليح هذا تاعنا. قلت لكم 135 الف. كيف لو تروك هذا نفسه تاع الشامبوان، مليح. تخدمي باللي كوتون ديسك هذوكا، راهو روعه، اسيو البنات. وهذا كيف سي اون لوسيون تونيك دوس. هذا سيتي ان كادو من ما كوبين يسرا، شريتو لي في لانيفرسير تاعي. لوسيون تونيك دوس او بيتال دو روز. قلنا هذه سي اون غام دو غاف دو ميل، وكاينه لا غام بيتال دو روز. هذه تانا روعه لي جون في، جو دير من لي اونتر 20 طون و 30 طون هذيك. ومليح هذا الصوا كيف ديماكي بيه، ومام تمسحي بيه تنظفي بيه. لا لوسيون تونيك تعطيك لوجهك توردهولك، وزيد اصلا هو مخدوم باللي بيتال دو غاز، يعني والله مليح سوا وريحته روعه. هذا ما نعرف، قلت لكم جاني كادو ما بانش بالبري تاعو. هذا هو. ونحكي لكم على هذه لا غام بيتال دو غاز. واش جربت فيها لو ماسك دو نوي من لا غام هذه بيتال دو غاز. نشفى كان الماسك تاع اختي ايمان، وكنت نسرقه لها في الليل.
ساعات نسرقه ساعات تمدهولي. مليح سوات. انا الماسك هذاك والله وجهي يعود يبرق يهبل صح سوا، وريحتهم كيف كيف روعة. دركا نشوفوا لويل بروديج، الويل بروديجيوز هدية. راح نقول لكم وشي والله تهبل هدي 3 ان 1. عندك فيزاج شوفو اي كور، واش حنقول لكم ريحته تهبل، وما يزيدش الشعر هذاك اللي يولي يتلاصق، ويعطي ان بريونس روعه. فيه هدايا نورمال باش مكتوب اويل سيش ملتي فونكسيون فيزاج كور اي شوفو او 6 huiles végétales précieuses. nourrit répare adoucit. اللي حسوا هذا فيه السامبل قلت لكم حلوله، فيه السامبل وفيه البايتي. البايتي واش يديروا بيه؟ يستعملوه مع الفوندوتان، تاخدوا تقولوا يعطيكم انافيح ايلايتر، ويستعملوه في سورتو العرايس في لي روب بلانش، يحطوا هكا جهه الصدر في الخدود، وتانا كي تستخدميه في لي شوفو يمدلك كوم اون سورت دو ريفلي، تقول لك هكا عامله دي ريفلي في شعرك وانتي مش دايره. حتى البايتي مليح، حتى داك بربي ان شاء الله نجربو، بس ما جربته هكا في يدي بركه في لافاماسي. قلت لكم في زوز ملاح يعني، الاخر شويه زايد فيه لي بايات برك، سينو راهم لو ميم برينسيپ لي زويل اسونسيال اي تو. هذا هو الويل بروديجيوز فريمون تهبل ريحتها روعه، وشعرك يعود يبرك. ديريه في وجهك. انا كنت نديرو ميم دركا نديرو قبل ما نابليكي الفوندوتان، يمدلك انا كلا ووجهك يعود يبرك، والفوندوتان في ساعه تعدي في لابو، مش كيف تعملها وحدها. بون انا نعمل ليا كيما كان اويل ولا اون كريم هيدراتونت، بيسك تحطي الفوندوتان وحدها لا ما تعطيلكش لو ريزولتا هذاك، لو ريزولتا ساتيني سا تعطي ان ريزولتا ساتيني ملاح سوا. بون هادي هي الويل بروديجيوس. واش بقى لنا؟ نخليوها هادي نخليوها الاخرى. عندنا هذا لو غوماج، سي ان نوكس بادي gommage corps fondant exfolie et lisse. Ou sincèrement il exfolie et lisse. روعة مكتوبة au pétale de fleurs d'amandier et d'oranger exfoliants végétaux toute peau tout type de peau. أنا عندي لابو تاعي مختلطة ولمني سوا، كنت نخدم بالغوماج تاع كاليبال، حتى هو مليح بصح كي خدمت بهذا عرفت بلي كنت نتكلح بالكاليبال، بيسك الكاليبال كنا كي نابليكيوه زعما نخليوه يشيح، وكي نجيو نحكو ونقول وا خرجت لابو مخطه والوسخ نو، وهو لو برودوي لوي ميم كي يشيح وبعد كي تقومي تبان لك قد تخرجي في لابو مخط. لا هذا ما تخمي يخرجك حتى بو مخط، ما تبانش لابو مخط بس صح مش حنوشه. شوفوا كيف معاه هذا لا كونسيستانس تاعو، شوفوا بيان. فوكس لا غير عكسنا الفوكس هذا. بون جيسبر تبان لكم شويه. هاي فيها شوفوا هذا تعمليه فيزاج الكو لو كور والله يهبل، وريحته روعه. شفتوا لي غران هادوما اللي يعملوا لكم اكسفولياسيون وفريمون يرطبوا لابو، فريمون تولي لابو تاعك ليس روعه. جوست هكا نبقى نعمل ديما الحركه تكون دائريه هكا ومن بعد هاك جوست شويه برك تشلي بلو تياد دو بريفيرونس، لو تياد خير من البارد ما يديرش هذاك لو شوك، باسكو انتي كي تحركي هكا هاي لابو تاعك تسخن، كي تغسلي بالبرد سي با بيان، دونك غسلي بلو تياد. وهاكا نجرب نمسح تشوفوا هكا مش حتبان لكم بيان. بيضة نو شو والله جو والله
لو غوماج هذا والله يهبل، والله نحي غلب لابوتيك هاك تولي تبرق ونظيفه، تحسي بلي تتنفس لابوتيك مليح سوا. هذا جربوه والله ما تندموا. عادة نقدر نخدم به، عندي مده وانا نخدم به ومازال دركا دولت الله ما نشفى بدا شريته ليسونسيال نشفى. كنت نخدم، كنت ساعه نشري ان برودوي نخبيه. كنت تعرفوا عروسه ديما او موان عندك اون غام هكا ملاحه تدها معاك. وننصحكم ما تكتروش. انا عملت خلفت عار باللي غام هادو نتاع الكوسمتيك، والله نصهم تبيريماولي وعدت نغسل بيهم حاشاكم في الدوش وهكا نامبورتو نحط فيه نامبورتو غير باه يفضوا. ننصحكم ديو اون غام واحده ملاحه سيتو. الخرطي هذاك كله 20,000 كربايه والله ما عندها حتى معنى. بون سيتي الكوماج هذا مليح السوا with almond and orange. ها قلنا هادي اوز اموند، هذا مليح السوا. وما تخافوش ما يأذيش البشره، وحتى تكون البشره تاعك سونسي. شفتوا البنات قلت لكم حندير كاريتا اليوم، شوف كيف تحرقت. طفيوها. بون هذا تانا مليح ننصح بيه لي ماريي. شوفوا هذا واش سي ان ويل دو دوش. ان ويل دو دوش au nacré doré nettoie satine et parfume. Surtout satine et parfume. Wallah il satine très bien et parfume très bien. هذا كيف ننصح به العرايس، كيف مع لا غوب. هذا واش نوري لكم كيف نهضروا عليه. توت بو all skin types. كيف داخل في البروديجيوز. حتى تولي انت تقولي ان بروديجيوز من كثر لي برودوي نفس اللي تخدمي بهم والله يهبلوا صح. with golden shimmer هاي مكتوب لنا au nacré doré. نوريه لكم شو فوكس بليز. عكسنا الفوكس هذا نعرف يبان لكم ولا لا بلي راهو دوغي. شوفوا لا كونسيستانس تاعو راك تشوفوا فيه بري. هذا كيف كي تعومي وتكملي تاع تحطي طرف هذا في الشوشو تاعك تاع الدوش وتعطي روحك طاليه بيه وتشلي يقعد الكور تاعك يبريي. والراحه اللي فيه والله اني ماجينال تهبل فريمون روعه. ان توكا براسك لا غام كامل عندها لو ميم بارفان. شوف كيف تعود الماء تهبل اللي فما نصبها العرايس مع لا غام بلانش ومام بور تو لي جوا. والله ملاحه سوا لا غام هديه وريحتها والله تهبل. ان توكا ريحه النوكس معروفه بيسك لي سبيسيال ما كانش دي برودوي يشبهولها، ما فيهاش لا كونتر فاصون نوكس ملاحه سوا والله. هذا انا نقول لكم بالكش 110 شريته بتاتخ 110 جو بونس. بون سيتي هذا هو الويل دو دوش ننصحكم بيه مليح سوا. ودركا ماي فيفوريت ماي بيست ايفر. بون مالغري هما كلهم مي فافوري مي لو بارفان والله يهبل. هادي جاو قرب يفوت نبكي عليه. شوفوا هذا هو لو بارفان نوكس. نزلت فيه قطره. انا هذا نخدم به في الشتاء يعجبني. بون ريحته ملاحه. هذا قداه فيه 50 مليلتر هذا جو بونس. هذا جو بونس 50 مليلتر. نشوف الكارطون وي سي سا 50 مليلتر. شوف حتى الكرتونه ما طيشتهاش كنت ما نحبو 50 مليلتر. هذا نشفه شريته ب 380. جابت واحده طول من فرنسا بيسك في الفارماسي يتباعوا اغلى. اون جينيرال تلقاهم يتباعوا في الكوفر هذاك تاع كوفري تاع تلقى معاه شمعه وخرطي. هذاك كل ما نحبش واش ندير باش الشمعه يبيعوه لك ب 500 600. لا هذا وصينا واحده هو جبتهم لنا 380. مليح سوا لو بارفان هذا والله روعه. ومش هذاك البارفان اللي يضرب على 100 كيلومتر لا تبقى كي حاطه بارفان بصح انت تشميه هاك قدامك قد
بس انا ما نحبش البارفان اللي يضرب من الهيخ، لا هذاك ما عنده حتى معنى، يزيد بلوس دو صح حرام. هذا كيف البارفان ننصحكم بيه والله، سمو شوشو، نموت عليه نموت عليه. بون سيتي هدية لا غام لوكس، لي برودوي تاعها اللي بقاو لي. دونك قلت لكم كانت عندي لا كريم بور ماما ملاحه سوا، لو بوم ا ليفر كيف من لا غام بيتال دو غاز كيف مليح. واش كان عندي تانا، واش كان عندي نورمالمون هادو هم اللي كانوا عندي، ونورمالمون هادو هم اللي كانوا فيها لا غام لوكس. فرقتو تلقاو فيها يعني لي برودوي ياسر، سورتو من داك 35 ans 40 ans تلقاي فيهم لي ترانش داج هادوك اللي تدخل فيهم لي زونتي اوكسيدون و افي اونتي ريد، والله مليح وجابوهم الناس وقالوا مليح. بون انا ما جربتهمش. فيهم حتى لي ماسك، مالغري لي ماسك تاعهم غاليين. الواحد على ليبوك كان 110 ولا 120. جات هذاك الفاتشه هذيك الوجه اللي تحطيه هكا وتبقاي تسنى يعني. انا واحده من الناس ما نشريهش، بس نحطو هكا ونحي ربع ساعه ونشري ب 110,000 زي داخله. ما مش داخله في الديكسيونير تاعي، غادي يكون قد. بون سيتي لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تعجبكم، وماذا بيا تقولوا لي رايكم فيها، وشكون جرب فيكم كالكو برودوي من نوكس ينصحني بهم. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو، وان شاء الله نتلاقاو في دي فيديو اخرين ان شاء الله. ما تنساوش تعملوا لي بليز، ديروا لي لايك وسبسكرايب باش تنكوراجيوني لي في. نحط لكم اللين تاع البلوج تاعي في الديسكريبشن بوكس، ادخلوا له واعطوني رايكم فيه. و اتري بيانتو ان شاء الله. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. او 16 مينوت ديزولي لي في الله غالب، بس كان دي برودوي ياسر، مش ما طولت لكمش برودوي واحد. بون ان شاء الله تعجبكم الفيديو، اي اتري بيانتو ان شاء الله. في الامان.